هنا خلاص بعدين شوف فقط هيك بس واحدة. تعال انت انتصار هنا. تعال فينا تعال. تعال ما ناكل. بس بدي ميدة طويلة مجدي هو موت تعال عيد هذا الناس على كيفكم عمي يرجى التوجه إلى عمود رقم 20 الأهم بالانتظار. الزائر محمد محمود مطر يرجى التوجه إلى عمود رقم 20. سيدي تعال زاير. بابا تعال تعال فاطمة. تفضل يا داير. تعال الحياوة الغلاوة. تعال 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 اخذ جيك هناك. تعال اخذ ما نحن. تعال تعال اخذ تعال اخذ ما نحن. تعال اخذ بيدك. ليه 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 أهلا بكم يا زوار. أهلا وسهلا يا زوار. اخذ شجاع اخذ هنا الموضوع ملمس بالليل. واحدة يكفي. لا ليش 5 ليش 5؟ وين 5؟ جابر هنا صار. تبغى مارياس جابر هنا صار. كوري
تفضلوا تفضل. आप पाकिस्तानी फोटो बना दें बना واحدة واحدة بس يلا صل على محمد وآل محمد. يلا خلاص صل على محمد وآل محمد. يلا